أهلا بيكم مع فيلم جديد. مايا وجيمي زوجين وبيعيشوا سوا في لندن، وكان بينهم علاقة حب قوية. وبتعرف مايا إنها حامل، ولما بيعرف جيمي بالخبر كان سعيد جدا. وبيقرروا الاحتفال باللحظة، وبيروح جيمي عشان يشتري بعض المشروبات. وفي الطريق بتظهر عصابة من الأشرار وبيعترضوا طريقه، وبيحاول إن يتجاهل سخافتهم عشان يرجع للبيت. وبنشوف إن مجموعة الأشرار بيروحوا وراه لحد بيته عشان يضربوه. في نفس اللحظة بتدخل مايا للحمام وبتحبس نفسها وبتحاول إنها تطلب المساعدة، لكن بنشوف إن الأشخاص الأشرار بيكسروا الباب وبيدخلوا عليها وبعد كده بيضربوها. وهنا جيمي بيقول لهم إنها حامل وبيطلب منهم ما يأذوهاش، لكن الشرطة بتوصل وبتهرب العصابة قبل ما تأذي مايا. بعد كده بنعرف إن عمة جيمي ماتت، وإن اسمها ميف، وإنها كمان كانت عايشة في منطقة ريفية في أيرلندا. وبعد الحادثة اللي اتعرض لها جيمي بيقرر إنه ينتهز الفرصة ويروح مع مايا عشان يعيشوا في بيت عمته بعد موتها في حضن الطبيعة وبعيد عن المشاكل. وبيقابله هناك نياما اللي كانت صديقة لميف، وبتقول لجيمي إن عمته كانت ست لطيفة وطيبة جدا ودايما بتضحك، وبتقول لهم إن في حاجة تانية وممكن تكون غريبة شوية وعايزاهم يشوفوها. وبتاخدهم للحديقة اللي كانت ورا البيت، وبنشوف إن كان في باب صغير من الخشب، وبتقوله إن عمته كانت بتقدم قربان عند باب البيت كل ليلة، وإن القربان ده كان عبارة عن كبدة حيوان. وبتستغرب مايا وبتسألها عن السبب، وبتكلمهم نياما عن أصحاب القبعات الحمراء أو الريد كابز اللي بيعيشوا في غابتهم، وبتقول لهم إنها أسطورة أو خرافة قديمة، وإن مفيش أي ضرر أو خوف منها. وبتقول لهم كمان إن ميف عانت كتير في حياتها، وكانت البداية لما مات جوزها بسبب التهاب رئوي، ومن بعده ماتت بنتهم، وكانت بتلوم نفسها بعد كل ده، وكانت دايما بتقول إن ده عقاب ليها بسبب إنها ادت ظهرها لكل المعتقدات والعادات القديمة. وعشان كده حاولت في الفترة الأخيرة قبل موتها إنها تعيد التفكير في أسلوب حياتها. وهنا مايا بتوعدها بإنها هتكمل في اللي بدأت فيه احتراما لذكراها. بعد كده بنشوف إنهم ابتدوا يستعدوا ويجهزوا البيت عشان يعيشوا فيه، وبتشوف مايا صورة لبنت صغيرة، وكان واضح إن أجهزة البيت محتاجة لصيانة، وإن البيت نفسه محتاج لمجهود أكبر عشان يعيشوا تحت سقفه. وبيفكروا بإنهم يستعينوا بأي شخص عشان يقوم بكل المجهود. بعد كده بيخرجوا عشان يشتروا كل اللي ناقصهم وكل اللي هيحتاجوه في البيت. وبنشوف ان صاحب المحل بيرفض انه ياخد منهم اي مقابل، وبيقول لهم انه كان يعرف ميف وانها ساعدته قبل كده كتير، وان ده تمن بسيط لرد الجميل. وفي الطريق بيقفوا عند شخص اسمه ويلان وبيتفقوا معاه على انه يصلح سقف بيتهم. وبعدها بيروحوا النيامة اللي بنعرف ان عندها كازينو، وبنشوف ان الناس في البداية نظراتهم كانت غريبة، وبنشوف ان فجأة كل ده بيتغير عشان يرحبوا بيهم. وبيكلمهم شخص واسمه روي، وبيقول لهم انهم كان لازم يكسروا سقف البيت اللي كانوا عايشين فيه قبل كده. وهنا جيمي بيقول له انهم طلبوا من شخص اسمه ويلان انه يساعدهم في تصليح سقف بيتهم. وبيسكت كل الناس، وبيقول لهم روي ان الناس هنا طيبين وبيشتغلوا في كل حاجة. وبيقول له كمان انه مش لازم يسيب مايا لوحدها معاهم، لأنهم هيلعبوا بيها زي أي لعبة من لعب الأطفال. ولما بيخلص كلامه بنشوف إن نياما بتتضايق منه وبتطرده من المكان. وبعدها بتسأل مايا عن القربان واللي وعدت بإنها هتقدمه لأصحاب القبعات الحمراء، لكن مايا بتقول لها إنها نسيت بسبب انشغالهم. وبنشوف إن نياما بتاخدها عشان تتكلم معاها على انفراد، وبتقول لها إنهم مش لازم يفضلوا جعانين، وإنها وعدت بإنها هتقدم لهم الأكل. وبتقول لها كمان إنها شافتهم في مرة وكانوا عند باب الحديقة الصغير. وهنا مايا بتسألها عن اللي هيحصل لو نسيت تأكلهم، وبترد نياما عشان تقول لها إنهم مش مجرد أقزام صغيرين نضحك لما نشوفهم، وإنهم كمان محتاجين للأكل كل يوم ومش لازم يجوعوا. وهنا مايا بتوعدها مرة تانية إنها مش هتنسى تأكلهم. في الوقت ده بنشوف روي اللي كان راجع لبيته ويادوب كان قادر يقف، وفجأة كلبته مولي بتهرب منه وبتدخل الغابة وبيروح وراها عشان يدور عليها. وبيسمع صوت حد بيبكي، ولما بيقرب منه بنشوف شيء وكان بيهجم عليه. تاني يوم الصبح بتحس مايا وجيمي إن في شخص جوه بيتهم وإنه دخل أثناء نومهم، وبتسيطر عليهم حالة من الخوف. لكن بعد كده بيتفاجئوا بإن ويلان الشخص اللي اتفقوا معاه عشان يصلح سقف بيتهم، وبيقول لهم إنه بيحب إن الناس تناديه باسم بابا. وكان بيساعده في العمل إسلينج وإيوين وكيليان اللي بنعرف إنهم أفراد أسرته. وبيقول لهم ويلان إنهم هيبدأوا من المطبخ،
وبنشوف إن مايا كانت شايفاهم عيلة غريبة شوية، وعلى الرغم من كده بتسكت. ولما بتروح للسوبر ماركت مش بتنسى المرة دي إنها تشتري الكبد اللي هتقدمه قربان. وفي البيت بنشوف إن كيليان كان بيفتش في حاجاتهم. بعد كده بتروح مايا وجيمي لزيارة قبر ميف، وبيعرفوا من القس إن جثة بنتها اختفت، وإنهم ما يعرفوش مكانها لحد دلوقتي. وبنشوف إن مايا وجيمي بيتفاجئوا من كلامه. وفي طريقهم وهم راجعين بيقابلوا نياما، وبيعرفوا منها إن روي اختفى من الليلة اللي فاتت وإنه مرجعش لبيته. لكن مايا بتسألها عن بنت ميف اللي قالت لهم قبل كده إنها ماتت، واللي القس قال لهم إنها اختفت، على الرغم من إن وقتها كان عمرها 2 سنين وإنهم ملاقوش جثتها. وهنا نياما بتحكي لها عن قصة قديمة بنعرف منها إن اختفاء البنت كان جزء من صفقة مع أصحاب القبعات الحمراء لإنقاذ شخص معين. وهنا مايا بتسألها لو إن البنت كانت ماتت نتيجة نوبة اكتئاب حصلت بعد الولادة. بعد كده بنكتشف إن عيلة ويلان مختلة عقليا، وبنشوف إنهم بيسرقوا مايا وجيمي وبياخدوا كل الحاجات الصغيرة من بيتهم واللي يقدروا يخبوها. وبعدها بيدخنوا المخدرات، وبيشوفهم جيمي على سلم البيت وبيحاول يمنعهم. بعد كده بنشوف إيوين وكان بيراقب مايا وهي بتاخد حمامها، ولما بتحس بوجوده بتصرخ. ولما بيعرف ويلان باللي حصل بيعتذر لمايا وجيمي وبيقول لهم إن ده مش هيتكرر. بعد كده بتروح مايا عشان تقدم القربان أو الأكل لأصحاب القبعات الحمراء، ولما بترجع مرة تانية عشان تشوف الطبق بتكتشف إن الأكل اختفى، وبنشوف إنها ابتدت تصدق. تاني يوم بيرجع ويلان مع أفراد عيلته مرة تانية، وبنشوف إن إيوين بيكسر شباك البيت من غير ما يقصد، وبنشوف إن جيمي كان متضايق جدا. وهنا ويلان بيضرب ابنه الكبير بسبب غلطته، وبتحاول مايا إنها تمنعه. بعد كده وأثناء ما كانت مايا بتشتغل في حديقة البيت بتسمع صوت كلب تروي من الباب الصغير اللي بيوصل للغابة، وبتفكر إن روي ممكن يكون رجع. وبنشوف إنها بتدخل للغابة وبتمشي ورا الصوت، وكان الفضول بيدفعها لحد ما فجأة بتشوف مولي وبتمشي وراها لحد ما بتشوف بيت من الحجارة في قلب الغابة. ولما بيدخل الكلب بتدخل وراه، وكان المكان غريب بالنسبة لها. بعد كده بتحاول إنها ترجع البيت، وبتقابل في طريقها إيوين اللي بيكلمها عن الإساءة اللي بيتعرض لها دايما من أبوه. ولما بتحاول تهديه بنشوف إنه بعد كده كان بيحاول يعتدي عليها. ولما بتصرخ مايا وبتقع في الأرض بتشوف الريد كابز أو أصحاب القبعات الحمراء، وكانوا بيسحبوا إيوين بعيد عنها. ولما بترجع لبيتها بتحكي لجيمي عن اللي حصل، وبتطلب منه إنه يروح معاها للغابة، وبتاخده للبوابة وهي بتتلفت حواليها وكانت حاسة بالخطر. وبيوصلوا سوا للمكان اللي اختفى فيه إيوين واللي شافت فيه أصحاب القبعات الحمراء اللي أنقذوها من إيديه. وكان واضح إن جيمي مش مصدق ولا كلمة، وبيغضب منها وبيقول لها إنها اتجننت، وبيطلب منها إنها ترجع للبيت. وبيروح هو عند نياما عشان يشرب في نفس الوقت اللي بيروح فيه كيليان وإسلينج، وبيشوفوا جيمي وبيروحوا عشان يسألوه عن أخوهم. وبيرد جيمي وبيقول إنه ما شافش أخوهم من وقت ما كان في بيتهم. وعلى الرغم من كده بنشوف إنهم ابتدوا يضايقوه لحد ما بتظهر نياما عشان تطلب منهم يخرجوا من المكان. في الوقت ده مايا كانت لوحدها في البيت وبتحس بوجود شخص في المكان، وبنشوف إنه كان واحد من أصحاب القبعات الحمراء، وكان بيدخل البيت ومعاه كيس من البلاستيك، وبيقرب منها بكل هدوء وبيسيب لها الكيس وبيرجع من مكان ما دخل من غير أي مشاكل. وبتحاول مايا إنها تصوره قبل ما يختفي من قدامها. ولما بتشوف الكيس البلاستيك بتكتشف إن كان فيه راس إيوين. ولما بيرجع جيمي بتقوله إن كان فيه واحد من الريد كابز في البيت وإنها شافته لأول مرة من قريب، وكان بيتعامل معاها وكأنه دليفري، وإنه كمان سلمها الكيس ومشي بكل بساطة. ولما بيروح جيمي عشان يبص في اللي جوه الكيس وبيشوف راس إيوين بيتحول الهدوء اللي كان فيه الفزع. وهنا مايا بتوريه الصورة اللي المفروض صورتها، لكنها بتكتشف إن المخلوق مش بيظهر في الصور. في نفس الوقت بيظهر على باب بيتهم آخر شخص يتمنوا إنهم يشوفوه خصوصا دلوقتي، وكان ويلان ومعاه ابنه وبنته. وبيطلب من جيمي إنه يفتح الباب عشان يتكلم معاهم، وبيقوله إنه أوين مختفي وإنهم أكيد عارفين اللي حصل له. لكن جيمي بيقفل الباب بالإقفال وبيقوله إنه ملهمش علاقة بابنه، وبيطلب منه إنه يبعد عن بيته أو هيتصل بالشرطة. لكن بنشوف إن ويلان وأولاده قطعوا عليهم طريق الاتصال بالنجدة. في نفس الوقت مايا كانت بتحاول إنها تخرج من البيت من غير ما ياخدوا بالهم عشان تتخلص من الكيس اللي كان فيه راس إيوين طبعا.
لكن إسلينج بتشوفها وبتشوف الكيس واللي كان جواه، وبتقدر مايا إنها تهرب منها عشان تدخل الغابة. وبيعرف ويلان إن ابنه مات، وبيدخل جوه البيت مع أولاده وبيطلب منهم تدميره وبعدها بيحرقه. وبيقع جيمي في إيد كيليان اللي بيقوم بضربه في الوقت اللي كانت فيه مايا ماشية جوه الغابة وبتنادي عشان حد يساعدها، لكن ما كانش فيه غيرها في الغابة. وبتروح للبيت وبتقول إنها هتدفع مقابل إنقاذها. ولما بنرجع للبيت بتشوف إسلينج إن النار بتنطفي فجأة، وكان كيليان على وشك إنه يقتل جيمي، لكن فجأة بيظهر صاحب القبعة الحمراء وبيدخل من الفتحة اللي كانت في سقف البيت وبيهاجم ويلان وكيليان اللي بيبصوا لبعض وكانوا في عز دهشتهم. وكانت مايا برا البيت وبيحصل اللي ما كانش على البال، وكانت تقريبا هتولد. وعلى الرغم من كده بنشوف إسلينج وكانت بتحاول تخنقها، وبيظهر أصحاب القبعات الحمراء عشان ينقذوها. وبعد ما عذبوها بنشوف إنهم بيقتلوها وبيقتلوا كيليان. وبيروح جيمي لمايا عشان يساعدها، لكن ويلان اللي كان حزين بعد موت أولاده وكان بيفكر في الانتقام بيضرب جيمي بنار بندقيته. وبعدها بيتكلم مع مايا وبيقول لها إنها قتلت أولاده وإنه هيقتل طفلها، لكن مولي بتظهر فجأة وبتهاجم ويلان وبتعضه من إيده عشان سلاحه يقع منه. وهنا مايا بتستغل الفرصة وبتمسك السلاح عشان تضرب ويلان بالنار. بعد كده بنشوف جيمي وكان بيساعد مايا في ولادتها لحد ما طفلهم بيخرج للدنيا. وبتمر الأيام وبتعيش مايا وجيمي مع بنتهم من غير أي مشاكل، لحد ما في يوم من الأيام وكان جيمي مشغول بتنظيف عربيته وكانت مايا جوه البيت، بيدخل أصحاب القبعات الحمراء عشان ياخدوا بنتهم واللي كانت جزء من الصفقة اللي تمت بينهم وبين مايا في مقابل مساعدتها. وبتروح مايا وراهم بعد ما اكتشفت اختفاء بنتها. ولما بتدخل البيت بتشوف واحدة ست عجوزة وبتعرف إنها بنت ميف اللي اختفت زمان. ولما بتشوفها مايا بترفض إنها تسيب بنتها لأصحاب القبعات الحمراء، وبتقتل واحد منهم بسكينة كانت في إيدها. وبعدها بتقتل بإيديها الست العجوزة وبترجع مع بنتها للبيت. وبيستغرب جيمي لما بيشوفها وكان حاسس بالخوف بعد ما شاف أصحاب القبعات الحمراء مرة تانية. لكن بعد كده بنعرف إن مايا تم إعلانها كزعيمة وأم جديدة لأصحاب القبعات الحمراء، واتنقلت السلطة لإيديها بعد ما قتلت الست العجوزة وغرقت نفسها بدمها. وبكده ينتهي الفيلم. سلام. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة.